كل الناس بتحبك وانت مجتهد وبتشتغل نفسك بشكل كبير، لكن الفرصه ربنا بيديك الفرصه بتستغلها كهربا. النجمه العشره دي بطوله كبيره وفي وقت قليل جدا. حابب تقول للعيبه الرجاله، حابب تقول للنادي الاهلي على الفوز الكبير؟ استنى بس اكل موز عشان جعان. ادي موز. ده لابس شيرت كابتن بيبو كمان طبعا. يا نهار ابيض يا نهار ابيض، فخر فخر وشرف كبير طبعا. الحمد لله طبعا على المكسب، مبروك لينا واللعيبه الرجاله، وبشكر طبعا الجهاز الفني والاداره طبعا على المسانده ديت. واقل حاجه ممكن نقدمها للجمهور اللي واقف في ظهرنا بقاله فتره طويله، وزي دايما ما بقولوا على طول هم في ظهرنا وبيحبونا جدا. واصبر يا اكرم، مش عايز اتقرقص عليه، جاي لك. فمبروك العاشره لينا كلنا الحمد لله، ومبروك طبعا يعني الحمد لله الواحد فرحان وفخور ان هو خد البطوله. بحبك يا اكرم المايك. الحمد لله انا واحد فرحان ان خد البطوله الثانيه الافريقيه ليه في 7 شهور، يعني حاجه كبيره جدا. وواحد طول ما لابس شيرت النادي الاهلي يقعد يفضل ياخد بطولات. ده مصر القديمه، مبروك للنصر القديمه الغالي لينا كلنا.